كلهم ناعسين هكا. نعم، والجرحى كانوا كنتي انت كداويهم؟ كنت كنداوي هنا واحد السيده، واحد البرلماني ما كنعرفش الاسم ديالو، هو واحد السيد مخلوق، يقول لها شكون؟ قال لي شوف بنتي، انا خفت في الاول، قال لي شوف بنتي خبي شغالك وشري لي الدواء، شري، انا غادي نوريه لكم، شري لي الدواء، شري لي compresses stériles، شري لي كلشي، قال لي غير خدمي وحنا في كتافك. لا، شنو وقع؟ فوقاش وقع هذا الشيء البارح؟ من ساعة وشنو وقع بالضبط؟ وقعت انا لا مع جوال 10 الليل، من 10 ديال هما كيتكرفسوا علينا وكيقتلوا فيا، لا انا ولا ولادي، والكوشه كلها هرسوا لي المدينة ديال الضو. نعم سيدي، 6 ديال الدراري، هو جوج الوليدات عندي كبيبرين، الوليد عنده 28 عام خدام في الدار البيضاء، عندي الوليد في الليسيه كيقرا، هو قبط العطلة وانا صيفطو عند خالتي. المشكل شنو وقع؟ المشكل دخلوا عندي هكذا قوة المسلم، البوليس. الامن. الامن سيدي هو اللي دخل عليا، ما عرفتش شكون، ما انا حتى تبليت بهم كيفرعوا عليا الدار، ولكن ماشي غير انا فرعوا عليا الدار. كيضربوا ولاو كيضربوا. الدور كلهم، الدور كلهم هما كاينين الناس، كاينين العائلات، كان كلشي دخلوا عندهم، بداو بداك الجهة وانتم كتشوفوا حتى لهنا انتم سيدي. كلشي مشى خلي، كلشي مشى، كلشي مشى خلي. واخا يشوف الضو، المدام ديال الضو هاي. شوف اخي، اسمعني يا خويا، ما قالت ديال كامل هرسو، ما عرفتش علاش، ما قالت كلشي تاع الدور هرسو، كنت انا نعرف علاش دوك كيتهرسو علاش. انت سيدي اجا وليدي، شنو لا كل ما قال لي هذه الضو اللي كتشكيو عليها، هي نخليكم تراضوا حنا هذه كاع. شوف الضو ماشي غير انا، ماشي غير ما كنتي انا، ما كانش شي بما فيها. مقطع عليه. هاد العائلة راه ما عندهمش الرجال. ما عنديش غير انا ولا بنادم. دابا الدراري الله يرحمهم، كاز راه عيب وعرج.